السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد المرة تتم الدوسي نيميرو 2 لي زاناليز كونطابل. معكم الأستاذ نبيل في شرح هاد لابارتي. دونك من بعد ما شفنا الاناليز او البيلون فينانسيير وجاوبنا على السؤال الاول، دابا غادي نمشيو للسؤال الثاني. بداو على بركة الله. السؤال الثاني كيقول كوشي لا بون ريبونس انكس نيميرو 7. دونك نمشيو لانكس نيميرو 7. فوالا l'annexe numéro 7. Il est dit, cochez la bonne réponse. Alors, le ratio de solvabilité permet de mesurer la capacité de l'entreprise A. عطينا ثلاثة خيارات: financer son actif immobilisé, rembourser ses dettes et rembourser ses dettes à long terme. Donc le ratio, donc الجواب الصحيح غيكون هو rembourser ses dettes. السؤال الثاني أو الاقتراح الثاني هو le fonds de roulement propre sert à financer. Donc à financer l'actif circulant. C'est مسألة خصني نكون عارفها. Le ratio de trésorerie générale mesure la capacité de l'entreprise à rembourser ses dettes à court terme par son actif circulant. Alors هادو هما الإجابات اللي عندنا. السؤال اللي من بعد اش كيقول؟ دونك السؤال الثالث compléter l'extrait du tableau de formation des résultats et l'extrait du tableau de la capacité d'autofinancement annexe numéro 9 page numéro 5 ou annexe numéro 8 page numéro 5. alors نديرو l'annexe ديال page numéro 5 annexe numéro 8 نبداو به. دونك شنو عطاونا؟ عطاونا هاد لانكس هذا على هاد الشكل، واللي مطلوب مني هو انني خصني نعمرو. دونك هذا اسهل ما يمكن انني نكون. يعني هو صراحة بالنسبة للامتحان ديال كونطابيلتي اون فوا كتفوت الدوسي نيميرو 1 صافي كلشي كيكون ساهل، هو تطبيق القواعد وما فيش بزاف ديال الحساب. اللي كيدير الوقت بزاف هو لي كونت و الجورنال. دونك شنو عندي هنا؟ عندي فون دو مارشانديز و اشا دو مارشانديز، خصني نعمر تحت منا marge brute sur vente en lettres. Donc شنو غادي ندير هنا؟ دونك نتبعو هنا، لاحظوا معايا عندي فونت وعندي لاشا. دونك لا مارج بروت هو لا ديفيرونس بيناتهم، سي لوجيك. دونك اش كيساوي؟ كتساوي هادي موان هادي، فاهمين؟ دونك لا مارج بروت هو لا ديفيرونس ما بين لي فونت و لاشا، بشحال شريت و بشحال بعت. Donc la différence, il y a 225 000. Donc produit de l'exercice. Donc attendez, on consommation. Consommation chenille, il y a l'achat consommé de matières et fournitures ou autres charges externes. Donc dit هما consommation اللي عندي. يعني اش كتساوي؟ كتساوي هادي بلوس هادي، فاهمين؟ دونك هادي هي الكونسوماسيون. كونسوماسيون هما داكشي اللي كونسوميت، يعني داكشي اللي كونسوميتو انا كنجمعو. الوغ لا فالور اجوتي، لا فالور اجوتي غتكون هي لا مارج بروت، لا مارج بروت موان الكونسوماسيون. داك هي لا فالور اللي اجوتيت. دونك هي 140 000. دونك لا فالور اجوتي ديالي هي لا مارج بروت سور فونت موان الكونسوماسيون. فوالا. سبفونسيون دونك لامبو اي شارج بيرسونيل. عندي اكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. دونك شنو غادي ندير في ليكسيدون بروت؟ ليكسيدون بروت هو اش كيساوي؟ دونك هو هاد لا فالور اجوتي موان لامبو موان شارج دو بيرسونيل. تعطيني 97800. دونك ليكسيدون بروت
d'exploitation هو la valeur ajoutée moins les impôts et les charges de personnel. Donc d'abord شنو بقى ليا le résultat d'exploitation. résultat d'exploitation شنو هي؟ اش كتساوي résultat d'exploitation؟ كتساوي l'excédent brut d'exploitation. كنجي كنشوف تحت منها شنو عندي charge دونك موان هاد 6000 درهم ديال لي شارج. اش عندي عاوتاني؟ عندي reprise دونك فلوس رجعوا بلوس هاد الريبريز. وشنو عندي دوتاسيون، يعني عندي واحد البيرت دوتاسيون دونك موان 50000. شحال كتعطينا 51500 فاهمين؟ دونك الريزولتا اش كتساوي؟ نعاودو الريزولتا كتساوي هاد ليكسيدون بروت اللي بقى عندي. كنجي واش عندي البرودوي؟ ما عندي والو، ما عندي حتى برودوي ديكسبلوطاسيون، يعني ما غنزيد عليها والو. عندي شارج، حنا كنعرفوا لي شارج كيتنقصوا كيتزادوش دونك موان هاد لي شارج. عندي ريبريز ديكسبلوطاسيون دونك فلوس درت لها ريبريز يعني رجعت بلوس هاد الريبريز. وعندي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون، يعني دوتاسيون يعني اون شارج يعني غادي تخرج دونك موان هاد 50000. شحال كتعطيني؟ 51500. بقات لي الريزولتا فينانسي. شنو عطاوني هما؟ عطاوني الريزولتا كورون هي 45000. دونك الريزولتا كورون اش كتساوي؟ كتساوي الريزولتا ديكسبلوطاسيون موان الريزولتا فينانسي. دونك انا هادي شحال نقصت منها باش عطاتني هادي؟ دونك اش كتساوي هادي؟ كتساوي هادي موان هادي. دونك هي 6500. فوالا دونك 6500. دونك من الأحسن يفضل أنني نديرها هاد 6500 نديرها بسين موان 6500. دونك فوالا هذا هو الطابلو ديالي اللي طلبوا مني انني نعمرو. الوغ ننطلقوا للسؤال اللي من وراه. السؤال اللي من وراه عطاونا extrait du tableau de la capacité d'autofinancement. دونك عطاونا واحد الطابلو طلبوا منا نعمرو. هذا هو الطابلو فلانكس نيميرو 9 باج 5. دونك هذا هو الطابلو. دونك اخر انكس بقى عندي. دونك هذا هو الطابلو. عطاوني بينيفيس بلوس 50000. دونك طلبوا مني انني نعمر هادشي الاخر. دونك كنجي المعطيات اللي عطاوني. دونك هنا غنحتاج المعطيات ديولي اللي هما هادو. فوالا دونك هما هادو المعطيات ديالي. دونك دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون معروفين هما اللي كندير في ليكسبلوطاسيون. دونك غناخد هنا في هاد الحالة عندي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او امورتيسمون دو ليموبيليزاسيون اون نون فالور. دونك 2500. دونك 2500 كتساوي 2500. بقى عندي شي حاجة أخرى؟ وي عندي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك بلوس 40000 درهم. بقى عندي شي حاجة؟ بقى عندي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور هادي او بروفيزيون بور. دونك ميمكنش نحيدها لأن بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون. دونك هادي بروفيزيون ماشي امورتيسمون. دونك ما كتعتبرش دوتاسيون بمعنى الكلمه زعما راه حيت هذا بيرت بروبابل يعني بروفيزيون بيرت بروبابل ماشي واحد بيرت سيغتان. دونك ما كندخلوهاش في هذه الحاله هذه. دونك اش كتساوي؟ كتساوي 42500. دوتاسيون فينانسيير نجيو نشوفو لي دوتاسيون فينانسيير شنو عندنا. دونك دوتاسيون فينانسيير قلبو
الطابلو ديالنا دوتاسيون فينانسيير. ما كاينش، ما عندني والو في دوتاسيون فينانسيير. دونك غادي نمشي للدوتاسيون. دونك ما عندي والو هنايا، قلبنا الطابلو ما فيه والو. دونك نمشي للدوتاسيون نون كورون. دوتاسيون نون كورون عندي 16000. ها هي 16000 dotation non courante aux provisions pour risques et charges. Donc 16000. عفوا قد هادي باش donc 16000. Reprise d'exploitation. Donc j'ai عندي شي reprise في l'exploitation. قلبوا الفيديو الطابلو ديالنا مزيان. دونك ما كاين حتى شي reprise. Reprise financière. Donc واش كاينه شي reprise financière. Reprise financière, voilà, عندي reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. هي الاخرى 7000. دونك غناخد 7000. Reprise non courante. باش عندي شي reprise non courante. قلبوا لي طابلو بجوج فوقاني وتحتاني ما عندنا والو. دونك produit de cession. دونك عندي واحد برودوي دو سيسيون. ها هي 40000. دونك برودوي دو سيسيون 40000 غنديرها هنا. شنو بقى ليا؟ بقات ليا لا فالور نيت دامورتيسمون سي دي. دونك ها هي عندي هنا 3250. 32500 عفوا. دونك هنا 32500. بقات ليا دابا الكاباسيتي. الكاباسيتي شنو هي؟ دونك انتبهوا معايا جيدا. اش كتساوي؟ كتساوي لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. دوتاسيون اون شارج. مزيان. دونك كتساوي هادي اون شارج. عندي مازال شارج اخرى دوتاسيون نون كورون. دونك بلوس هاد لا دوتاسيون. شنو عندي؟ عندي ريبريز. فاهمين؟ دونك عندي ريبريز يعني واش غنزيد ولا غنقص؟ دابا لي دوتاسيون انا كنحيد في لي شارج. كنحيد في لي شارج. دونك عندي دوتاسيون الاولى، عندي دوتاسيون الثانيه، ريبريز. دونك ريبريز غتنقص لان يعني فلوس داخله. دونك هذا برودوي. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نقصها. ناقص هادي لان هذا ماشي دوتاسيون، هذا ماشي شارج، هذا برودوي. ناقص عاوتاني عندي برودوي دو سيسيون. فوالا عندي برودوي دو سيسيون وعندي فالور نيت. لا فالور نيت الا مشينا للبلان كونطابل غنلقاوها اون شارج، وبالتالي غادي نزيدها منقصهاش. اون شارج. عاد في الاخير غادي نزيد داك البينيفيس اللي كان عندي. اش كتساوي؟ كتساوي 94000 درهم. فوالا دونك الكاباسيتي دوتو فينونسمون هي هادي. كنجمع لي شارج ديولي. دونك هادي نعاودو كنجمع لي شارج. دابا لا كاباسيتي شحال لوطو فينونسمون ديالي؟ خصني نجمع لي شارج ديولي. كتساوي هادي زائد عندي شارج نون كورونت زائد عندي شارج اخرى ها هي لا فالور نيت زائد البينيفيس ديالي. فوالا فاهمين؟ حنا عاودنا دابا بصيغه اخرى. كنجي كنحيد منهم لي ريبريز ونحيد منهم عاوتاني لي برودوي دو سيسيون. شحال غتعطيني؟ 94000 درهم. دونك هذا هو الطابلو ديالي. نتمنى انني كنت وفقت في الشرح ديالو، و الى فيديو اخر نعاودو نخدمو فيه لي كيسيون اللي بقاو. الى ذلكم الحين استودعكم الله.